السلام عليكم شباب. غادي نحاولوا نشوفوا في هذا الفيديو واحد لو ريزومي على لي جينيراتور اي لي ريسيبتور. نبداو بلي جينيراتور. دونك العلاقات ما عادش نديمونطريهم، غادي نحاولوا نعطيهم ديريكت. بالنسبه ل ان جينيراتور دو طونسيون بلوس موان، دونك كيتميز بجوج ديال الحوايج. كيتميز بواحد لا طونسيون ا فيد او ولا لا فورس الكتروموتريس، القوه الكهرومحركه. دونك بالنسبه للتوتر U بين مربطي هاد لو جينيراتور موجب، حيت كيمشي لو بوتونسييل بوزيتيف. لو كورون I لو سونس كونفونسيونيل ولا لو كورون ريال ولا لو كورون بوزيتيف، دونك كيخرج بليس ديال المولد. بالنسبه لهاد لو جينيراتور كيكافئ واحد لو جينيراتور دو طونسيون ايديال بلوس موان، دونك او هاد لا طونسيون هادي او واحد اون سيري مع واحد لا ريزيستانس انترن ار. دونك ار هي المقاومه الداخليه للمولد، او لا فورس الكتروموتريس. بالنسبه لا طونسيون U، donc le courant I. Alors, en convention générateur, في الاصطلاح مولد كنكتبو en convention générateur, U est égal à E plus moins RI. Donc il a لاحظت ان هاد لا طونسيون هذا وهاد الاي عندهم لو ميم سونس، دونك وبالتالي او موان ار اي، او موان ار اي. طيب بالنسبه ل او قلنا هي لا فورس الكتروموتريس، القوه الكهرومحركه. دونك مقدار بالفولت، توتر، طونسيون افيد، لا طونسيون افيد بحال دابا ملي تاخذ واحد لابيب، واحد العمود، واحد الحجره وتقيسها وتقيس التوتر بين مربطيها بواحد الفولتمتر. دونك غتلقى باغ اكزومبل 4.5 فولت ولا 5 فولت ولا 6 فولت. دونك هذاك لا طونسيون كيتسمى طونسيون افيد، دونك كتسمى لا فورس الكتروموتريس. ار ريزيستانس انترن، المقاومه الداخليه ديال المولد بالاوم. فوالا. I, le courant débité par le générateur. U, la tension au bord du générateur. الاصطلاح مولد. بالنسبة لهاد I هذا هو المنحى الاصطلاحي، يعني القيمة الموجبة للتيار. و U توتر موجب. فوالا، حيت U هو la différence de potentiel Vp moins Vn. Donc le potentiel في le point P supérieur au potentiel au point N. Donc U est égal à E moins RI. Il a besoin de représenter U en fonction de I. Donc توتر U en fonction de I. Donc لاحظوا بلي الدالة عبارة عن دالة تآلفية تناقصية. تآلفية فوالا لأنها ما كتمرش من أصل المعلم، تناقصية ناقص. فوالا. دونك نحاولوا نرسمو هنايا هاد لا فونكسيون هادي U. La caractéristique tension courant. تعطينا بحال هكا واحد الدالة تآلفية. دونك إلا لاحظنا هنايا هاد لا فالور ديال I هي ICC، courant de court circuit. Donc هو le courant في كيكون la tension U est égale à 0. U est égal à 0. Donc R ICC est égal à E. Donc ICC est égal à E sur R. E sur R. Voilà la tension هذه. Voilà la tension à vide. Donc le courant I est égal à 0. I est égal à 0, donc U est égal à E. Voilà. Donc la pente de la droite, moins RI. Moins R. Très bien. Voilà. Donc DU sur TI. Du sur TI est égal à moins R. Et le dérivé U en fonction de I, donc moins
موان ار. دونك هنا غادي نديرو واحد لو طابلو نشوفو فيه فوقاش كيكون لو جينيراتور فوالا كيلعب دور المولد، فوقاش كاين دي كا كيلعب فيهم دور المستقبل. تري بيان. الوغ هنايا ندير واحد لو طابلو بحال هكا. دونك U, I, وهنا la puissance fournie par le générateur. القدرة الممنوحة من طرف المولد للضرب. Donc la puissance fournie par le générateur au circuit. Donc P est égal à U fois I. Donc le produit, la puissance électrique, le produit de la tension fois le courant. Alors هنا لاحظ معايا دونك غادي ناخدو 0 E. Voilà l'intervalle المجال 0 E. دونك لاحظ معايا هنايا 0 ما بين 0 E. دونك حنا هنايا لا طونسيون 0 E. دونك U est positif. U positif. Très bien. بالنسبة ل E ال U كبيرة على E. U كبيرة على E. دونك هما هاد لي فالور هادو. دونك بوزيتيف. لا طونسيون بوزيتيف. مزيان. وعندنا لانترفال. دونك U فين كيكون نيجاتيف هنايا. مزيان نمشيو لو كورون. دونك باش يكون داكشي واضح. دونك هاد الانترفال هو هذا. هاد الانترفال هو هذا. فوالا هاد الانترفال هذا هو هذا. تري نمشيو لو كورون الكتريك التيار الكهربائي. بالنسبة للتوتر ملي كيكون كيساوي صفر. دونك I هي I C C courant de court circuit اللي هي E sur R. بالنسبة ل U ملي كتساوي E U ملي كتساوي E دونك I est égal à 0. تري بيان برافو. بالنسبة لهاد الانترفال من 0 حتى ل E من 0 حتى ل E القيم ديال فوالا القيم ديال التيار موجبة. فوالا هي هادي. تري دونك هنا عندك بلوس. مزيان نمشيو للانترفال من كيكون U كبير على E هنا. دونك لاحظ ان القيم ديال التيار كتكون سالبة هنا. دونك حنا في هذا المجال هذا هاك. تري دونك موان. بالنسبة للقيمة ديال هذا المجال ملي كيكون عندك U فوالا نيجاتيف دونك I بالنسبة ل I غادي تكون بوزيتيف. صافي دونك هاد القيم ديال التوتر هما هادو. دونك التيار كيكون فيهم كيداير كبير على ICC غادي يكون موجب. مزيان دونك هنا غادي نشوفو لا بويسونس فورني بار لو جينيراتور او سيركوي القدرة الممنوحة من طرف المولد للضرب. دونك كيمنح واحد القدرة. الوغ بلوس فوا اي تقال موان بلوس موان. الوغ هنايا بالنسبة للمولد في هذا المجال صفر حتى ل كيلعب دور المولد. دونك جينيراتور هنايا جينيراتور. Alors on a un récepteur, on a un récepteur. Voilà, بحال لو كا ديال لي زاكيمولاتور المركبات بحال الباتريات ديال السيارة ولا الباتريات ديال لي بورطابل. بالنسبة لهادوك ملي كيكون شوف معايا مزيان ناخد هاد ليكزومبل اي نيجاتيف. دونك عندك واحد لو جينيراتور بحال هكا بلوس موان اي. On a la tension U appliquée au circuit. Alors, mais كيكون عندك I ناخذ par exemple هذا l'exemple نفس الشيء بالنسبة لهنا. ناخذ لو كا ديال I سالب. دونك المنحى الحقيقي ولا المنحى الموجب هو هذا. طيب دونك I سالبة. دونك حنا هنايا توتر U موجب. Donc U موجب وهنايا I سالب. دونك باغ اكزومبل هنايا موان 2 امبير. دونك المنحى المعاكس غادي يكون بلوس 2 امبير وبالتالي هنايا
دونك هاد القيمة هادي إي موجبة إي بريم موجب. دونك هنايا في هاد الحالة لاحظ معايا لو كورون كيدخل في لو جينيراتور، وبالتالي كنقولو أن المولد يلعب دور المستقبل. المولد يلعب دور المستقبل، دونك كيستقبل لي شارج فوالا واحد باغ اكزومبل واحد لو جينيراتور آخر صافي. دونك لو سونس كونفونسيونيل ولا لو سونس بوزيتيف دو كورون هو هذا، هو إي بريم، وبالتالي لي شارج غادي يجيو من هنايا. يعني الجينيراتور كيتشارجا الباتري في طور الشحن صافي. دونك لا ميم شوز بالنسبه لملي يكون لا طونسيون نيجاتيف اي لو كورون بوزيتيف صافي. هذا الا كان بوزيتيف هذا نيجاتيف، نفس الشيء لو جينيراتور فوالا جو لو رول دان ريسبتور فوالا تري بيان. يعني بالنسبه للمولد كيلعب دور لو جينيراتور بالنسبه لهذا المجال هنا. دونك هنايا جينيراتور تري بيان. Alors هنايا كنقولوا لا بويسونس نيجاتيف بي la puissance négative ou la puissance reçue par G. ملي كيكون قدرة سالبة بطبيعة الحال ديال المولد، دونك هنايا المولد كيستقبل فوالا عبارة عن المستقبل كونفونسيون ريسبتور. هنايا كونفونسيون ريسبتور U بوزيتيف و I بريم بوزيتيف، دونك هذا عبارة عن المستقبل. مزيان حتى نديرو واحد ليكزومبل نفهمو به مزيان. الوغ هذا بالنسبة لي جينيراتور غادي نديرو دابا لو بيلون دو بويسونس. فوالا بيلون دو بويسونس. عندنا U est égal E moins Fi. دونك لاحظ معايا هنايا، دونك نسينا شحال من حاجة هنايا مقلناهاش. دونك من يكون U كبير على E، دونك المولد كيتميز بواحد ال E، عقلو عليها تندير واحد ليكزومبل E تري بيان. من كيكون U هاد لاطونسيون هذا كبير على E، فوالا حنا هنا U كبير على E، وبالتالي donc le générateur joue le rôle d'un récepteur. Par contre, il a كانت هذه E كبيرة على voilà E كبيرة على U، احنا هنا voilà E كبيرة على هاد لي طونسيون لاحظ معايا، دونك غادي تكون لا فورس الكتروموتريس كبيرة، دونك غادي لو جينيراتور ديبيت ان كورون، غادي يخرج واحد لو كورون تري بيان. Les charges négatives من هنايا، le sens conventionnel ولا voilà le courant positif اللي يخرج من هنا. Très bien. Alors bilan de puissance, bilan de puissance. عندنا هنايا P on a I est égal à E moins RI. Donc غادي نملتيبليو هاد l'égalité donc par I. U fois I est égal à E fois I moins RI au carré. ضربنا من هنا في I ومن هنا في I. Alors هنا عندك E fois I est égal à U fois I plus RI au carré. Donc هذا la puissance électromotrice. Voilà. Voilà, la puissance totale est égale à la puissance voilà, électrique fournie par le générateur plus la puissance dissipée par effet Joule. لاحظ معايا هذا la puissance dissipée par effet Joule dans le générateur. القدرة المبددة ولا الضائعة بمفعول جول في المولد. دونك المولد ملي كيبقى يخدم كيسخن، هذيك السخونية جاية من المقاومة نتيجة أنه عنده مقاومة داخلية. بالنسبة ل PE U fois I بطبيعة الحال U fois I بوزيتيف، دونك هنا كنسميوه لا بويسونس فورني
fourni par G au circuit externe. قدرة الممنوحة من طرف المولد للدارة الخارجية. هذا لا puissance électromotrice ou bien la puissance totale. La puissance totale. بحال بالنسبة لأون بيل بالنسبة لواحد العمود، دونك فيه واحد القدرة كلية عبارة عن قدرة كيميائية. ملي كيبدي يخدم دونك هذيك القدرة كتقسم قدرة كهربائية